لا نزال في سلة الظهر. لا هي الشارع الرئيسي، هي الشارع الرئيسي. طلع على هيك على الشمال، هذا شارع سلة الظهر. على الشمال على جنين وعلى اليمين على نابلس. روح. هذه سلة الظهر. في إحدى العروسات في سلة الظهر، هذول الحريم لابسات اللي على الحبل جايات على العرس، وهذول بيركضوا كمان نفس العملية. شوف انت السور يا نائل، اشي مرتب. على كل حال هذا مشروع كبير من دير شرف وتيجي لجاي. شايف من برقة بتلاحظ انه الشارع عريض ومرتب وفي جسور وفي، هلا بتشوف. معصرة سيلة الظهر الحديدة. معصرة الزيتون. معصرة. يعطيك العافية. لو كنت سائقا لوقفت وسلمت عليها. إيه هذا زمان هنا. لا بتصور بس انت طاير، شو اسوي؟ شوف هلا القصر هذا، بارك الله فيك، صاحب المحلات وصاحب الدار نفس الشخص، نفس البناء. يوسف طايرين، شو نعرف ولا اسم. انت داخل البلد والله ولا قادر نمسك. فارس زيتون. شوف هالسهول قدامك، هلا بتيجي انت على مرج بن عامر كمان بعد جينا. معناته انت قربت على عجة. وما تلوموني يا مشاهدين إذا كانت الصورة مش بزيادة، لأنه نائل طاير مش مستريح. لا لأنه بيعلقوا علي، اللي بيتفرجوا على الفيلم بيعلقوا.